السلام عليكم. نحب نتشكر جروب لك الله يا سوريا على المساعدات اللي بعتوا لنا اياها للاجئين السوريين بالاردن وبالذات المفرق. المساعدات اللي وصلت لنا البسي الحمد لله رب العالمين متنوعة، ولادة، رجالة، كنزات رجالة، بناطرين رجالة، كنزات بناطرين ولادة. حتى عنا هون مجموعات ستاتية، أطفال، الحمد لله رب العالمين. هاي ألبسة نسائية هون، عبايات، الحمد لله رب العالمين، لأن هاي كانت من الضروريات اللي كانت كثير عم يطلبوها هون عنا الستات السوريات. عنا هون كمان مجموعة أحذية، كتر خيرهم ما نسيانينا أبدا. هون في للأطفال، نساء، كلهم، يعني مجموعة شاملة كاملة الحمد لله رب العالمين. عنا هون وصل لعنا كرسيين طبيين، لأنه وصل لعنا نحن إصابات شلل تام، وهاي مشان نقدر نساعدهم. عنا هون جهاز فحص سكر، جهاز فحص ضغط. عنا هون مشان الربو. هاي كل الحالات الإسعافية يعني مضطرين نحن إلها، كانت ضرورية كتير ووصلت الحمد لله رب العالمين. قدرنا هون نأمن مجموعة حليب للأطفال. كمان هون عنا فوط أطفال، أمنا نسبة كبيرة الحمد لله رب العالمين. وإن شاء الله اليوم تم عنا توزيع من مدة 3 أيام، وزعنا مجموعة منيحة كبيرة لا بأس فيها الحمد لله رب العالمين. الألبسة اضطرينا نحن إنه نوزعها رأسا لأنه كلهم كانوا بأمس الحاجة لإلها. ونحن اليوم هلأ بإذن الله بعد هذا التصوير مباشرة عنا توزيع، لأنه الناس هني بأمس الحاجة لإلهم. لو ما هالضرورة هاي نحن ما كان نحن أبدا طلبنا أي شيء، لكن والله العظيم إنه الوضع مأساوي زيادة عن اللزوم عنا هون بالمفرق. بتشكركم كتير كتير، بالأخص بنتشكر أسامة اللي نحن ما بعرف بنحس حالنا إنه ما لنا غنى عنه أبدا، ونحن بأمس الحاجة لإله. أسامة كتير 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 بنشكرك، وبنشكر مجموعة لك الله يا سوريا، والله يا رب هيك يفرجها والنصر قريب بإذن الله. السلام عليكم.